نلتقي من جديد أيها المبرمجون بفكرة جديدة استفدنا منها عن طريق موقع من نت. الفيديو الذي كان موجود على اليوتيوب تم استبدالنا إلى موقع من نت لتنزيل ملف إكسل يحتوي على برمجة، وهذه البرمجة نقلناها إلى هذا الملف الفارغ الذي رقمه 148. تعمل هذه البرمجة عندما ننقل مزدوجة في هذا الملف إكسل. البرمجة موجودة هنا في الشيت 1، ليست موجودة بالفيديو أو كذا. عندما ننقل مزدوجة هنا تظهر لدينا آلة حاسبة الرزنامة، تم تسجيلها في الخطأ آلة حاسبة في الشرح، إنها إظهار لرزنامة. عند تحديد التاريخ المطلوب يتم اختفاء الرزنامة وحفظ التاريخ الذي تم اختياره في هذه الخلية. فإذا عملية نقل مزدوجة تظهر الرزنامة وتختفي. إن الرزنامة غير موجودة في ملفات الإكسل، إنها عبارة عن برمجة تم نقلها من ملف الإكسل الأساسي الذي كان موجود في النت إلى هنا. فورم فارغ، لكن عندما نضغط في محتواه يوجد برمجة. لنبدأ من البداية. نحن تم تصميم هذا الزر أنه عندما نكون في هذا الشيت 1 وننقل مزدوجة يجب طبعا السطر الثاني تابع لبرمجة السطر المزدوجة المتغيرات العادية الافتراضية المكتوبة. يتم استدعاء تارجت في الخلية المحددة، يتم استدعاء ليظهر الرزنامة، فإذا هذه البرمجة موجودة في هذا الفورم وفي هذا الكيس يحتوي على برمجات ضخمة جدا، لأن الملف الأساسي كان له نموذج لرزنامة ضخمة تخصصية يمكن تغيير جميع الاحتمالات فيها. فأنا نسخت الملف مثل ما هو وتم نسخ هذا الفورم لنرى محتوياته. أيضا يحتوي على برمجيات لكي تظهر الرزنامة. أحببت أن أطلعكم على ما تم معرفته. يوجد عند البحث نطلب هذا الرمز فيظهر لدينا عدة خيارات. نطلب الرزنامة 2016، هذا ملف إكسل يتم تنزيله، وهذه الأماكن الخاصة برمجيا لنرى أنها أسطر برمجية ضخمة جدا. نقلنا من الملف الأساسي هذه البرمجة وهذه البرمجة ووضعناها في ملفنا التي رأيتموه، وكان يوجد هذا السطر أيضا تم تفعيله في ملفنا، وحصلنا على ما نحن نطلبه، أننا عندما ننقل مزدوجة تظهر الرزنامة. هذا الفورم هو نفسه لكن عند التفعيل تتبرمج كل هذه الأزرار في هذا الفورم. أرجو أن أكون قد توصلت إلى نقل كيفية تصميم مثل هذا الملف. نلتقي غدا إن شاء الله بفكرة برمجية جديدة. شكرا للمتابعة.